ثم عشاء. هي خليت ليك طرف عجه. ايه، هذاك هو، وانا رجعت عازب عايش على جزء كيام كيلو. هاي. عزة يعطيك رجة ان شاء الله، الفقر والهزة. كان مش عاجبك تلفان، برا لاختك الشعاره توكلك الكريفات في المضارب الليكس. الفهم الفهم، يا اخي العجب مش دنيت فيه. نظام نظام. هو دي عارفه تجيبها العظام، يا اخي قلت لك حطيت فيها الشاميه. لا، شمي تم. الفهم مش بيها مرة العجل. مش مرة، انت هو اللي قيل فمك مرة. لا، فمي مر. كول كول واسكت كول. حق سيدي، جا ربي كيفاش عملنا تو؟ ها غدوة قيل صباح رمضان. واش كيفاش عملنا؟ باش ناخروه بعد العيد على خاطرك انت الفهم. مش عطو خير. لا، كيفاش نخدم تو؟ بجاه ربي كان عندك واحد من الفحص قل لي يجيب لنا شوية هندي تالا. ما الفحص يجيب لك هندي تالا؟ ما عنديش الفهم، لا من تالا لا من الفحص. اصلا دني عظام مروب وتاي منعنا هكا ونبيعهم الصباح. يا اخي ما قلتلكش حقرة تو تشجرتك انا الملوخيه، سله سله. قال غالب هادو خاين موالف بالعجج لف لف.